أنا جئت من اليمن إلى الدكتور محمد وعملت بعض التمارين والعلاج الطبيعي عند الدكتور محمد، فالحمد لله كان هناك في تحسن نسبي، ومع الاستمرار وإن شاء الله بيكون هناك تحسن كبير في آلام الأعصاب على الظهر وأسفل الظهر. نسأل الله سبحانه وتعالى الشفاء، وجزا الله الدكتور محمد كل خير. اللي انت في جاء يمن هني أنصف علاج دكتور هذه كيف فائدة؟ كم فائدة؟ 140 ولا 5؟ تحسن نسبي تمام. إن شاء الله في تحسن، يعني نسبة التحسن من 40%.